السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز توفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 أبواب، طابق واحد. قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.20 متر، طول الكنتور يكون 3.20 أمتار. هذا الموديل متكون من 9 قطع، كنتور وزاوية، ميز الجزامة، چرباية وملحقاتها تكون 5 قطع، تاج عالي وناصي، كوموديات عدد 2. سرير الموديل يكون بلاويد أسود 6 رجلين. ميز مراية هذا الموديل يكون بهذا الشكل، مجارير عدد 2، إضافة إلى أبواب عدد 2. ننوه إنه يكون الشازلون والدوشك حسب الطلب إضافة. نتحول وياكم على تقاطيع الداخلية لهذا الموديل. الأبواب المتصلات الطرفانيات يحتوون على بورة علاقة، نظام التفسيخ والشد، قفيص الرماد على طول الباب. الأبواب المتصلات يحتوون على رف أسفلها المجال.